شوية ice. شنو هاي؟ شباب، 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 هاي شنو؟ شنو هاي شباب؟ صدقني اوقف، اسوي هاي، اوقف، اوقف، اسويها. شنو هاي شباب؟ شوف، هذا متغير ال skin مالتي. خلي ابتعد شوي عن هذا صوت مالته مال طن طن. شباب، شو هذا راجع؟ شوف، ها شنو؟ ال skin ما راجع. شوف، حتى ذني الأغراض محتفظون بيهن. يلا عادي، حتى لو هذا هم يعني يخبل. خلينا نروح شوي نتمشى، ضايجين. هذا خروفي، هلا. شنو؟ كاتب؟ وقف. انظر إلى الأسفل مقابل like واشتراك. انظر يعني هنا، مو؟ ايه شباب، اضغطوا like واشتراك حتى ننظر إلى الأسفل ونشوف شنو، وعلى مود نكسر هاي. يلا يا شباب، اضغطوا like واشتراك، like واشتراك. يلا يا شباب، اضغطوا على الشاشة like واشتراك. okay، شكرا. okay، خليك نكسرها ونشوف. بلوكات diamond! والله ما اصدق. اوقف، خلي نطلع. بلوكات diamond، سيف diamond، بلوكات. شنو هاي؟ ويلي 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 ويلي، شنو هاي؟ هو قال لي انظر الى الاسفل حتى شنو؟ ناخذ هذا ال diamond. والله حلو، يخبل يخبل هذا ال diamond. شو بالله، خلينا، ويلي، كل شيء، كل شيء اكو، كل شيء. بالله خلينا ناخذ هذني. لا، خلي نحط هذني هنا بالصندوق حتى لا حد يجي. ممكن لا، خلي احطهن لان انا كلش فرحت. هاي منو حاط لي اياها شباب؟ هاي انت سوالفكم شباب، سوالفكم، هاي المصيبة. والله حلوة، شكرا. okay، خلينا هنا. يمكن ايه هذا حلو. نحط هذا ال fence حتى ما حد يشوف. نكسر هاي لو لا؟ لا، خليها حتى ما نتيه. خلي نشوف شوية شكو ماكو. بعسيب ولا الأساطير اللي يخاف. ها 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 ها، ايش بيك؟ طبعا كلش حلو هذا شباب. والله اسكت. والله كلش حلو، حلو هذا ال skin. يعني انا عجبني. هذاك ال skin مال ثعلوب راح. يلا عادي، ما يخالف، عند الرجعة. شوف شو المكان الرجعة. ويلي، ضوجة ضوجة شباب اللي وياكم، والله ضوجة اللي وياكم. هلا خروفي، هلا. يما شباب، هذا ما قرب. لا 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 لا، عيني ولا حبيبي. لا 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 لا. امشي امشي. الو، شنو؟ خروف؟ ها، تعال تعال تعال، نحفر حفر هنا. تعال عاد، اجيبك بحبل شوي، احكي وياك لان انت ما تدري. تعال، يلا بينا. تعال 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 تعال. انت ليش تحفر هنا؟ كيفك؟ ترى ضربك. لا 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 تضربني. يلا بعد ما احفر. يلا، لا، اذا بعد تحفر اطيح حظك. يلا بشوي، يلا قلع. انا اسف. يلا، لا بقرة، شلونك؟ ما تحكي. هاي بقرة ترى تبين مرة قاعد يمكن قاعد يجيب أحمر ماما. شباب، هنا مو كان ابو كوكو يمي؟ تاريخ مصادف 13 13/2، وانا كنت نايمة هنا ونقذني، وانا عود قتلت الخروف وتخلصت منه. ماكو هالايام، والله ماكو، مختفي. تعال خلي اقتل هذا ال skeleton. ايش بيه هذا ال skeleton؟ بسرعة بس، راح الخروف. وين؟ ابلع دروعة حلوة، حلوة دروعة. اوه، حصلت هاي. خل احسب. واحد، اثنين، ثلاثة. اضرب ثلاث ضربات. okay، يلا تعال. يما، بسم الله، صوته يخوف. طبعا شباب، أنا مو مريض، شوية بس، شوي شوي. طبعا شباب، هذا كاتب لي كل ما انشر فيديو. البارحة نشرت فيديو، يا البارحة أول ذاك اليوم، صار عندي بيت جميل، وهاي أنا ما أحب أقول بيت جميل، بيت حلو. واحد كاتب لي: أرجوك. هسه شلون أتابعه؟ شلون؟ بس قول لي. لا، اروح انام احسن لي، اعوفه. هنا اكو سرير، بعد كان اكو سرير ما ادري وين. خلينا ننام. المهم خلينا ننام. هذا، يلا نزلي، تعال اصعد انت، يلا اصعد اصعد. بعد ذاك الخروف با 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 با. قلت له هذا ذاك الخروف، قلت له: ليش تحفر هنا؟ بعد وين راح؟ يمكن زعل. بروح. okay، صباح الخير. لا لا حبيبي، لا، خلي اسوي، خلينا، يلا روح. يما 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 يما، امشي امشي، قرب قرب، يلا امشي امشي امشي. ما اريد، ما احب هذه العظم، ما احب العظم، اني ما احب من هذا العظم مالتهم، حتى العظم مال ال skeleton ما طيب. ضروري. لا ما هلا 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 هلا، تعال تعال تعال، هلا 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 هلا. شنو هذا؟ مختفي القروي، ماكو. تعال تعال، اربط شي يمي، تعال توصل، تعال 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 هنا، يا تعال هنا، روح يلا، بعدين هنا ولا هنا، يا ولا يلا قعدوا هنا، كل واحد يحكي، بس إذا صارت الدنيا ليل وانام لا حد يحكي، ناموا. يما، باع هاي القزلة، شنو هاي؟ خوف. شنو هاي؟ شنو هاي؟ شنو تفلة؟ ها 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 ها، صاعدة وين؟ وين؟ لا، هسه اضربك بالسيف والله. اللي يصعد هنا طيح الله. انظر الى الاسفل مقابل like واشتراك. زين، انت ليش كاتب like واشتراك؟ ها ها، وين جاي يمي؟ وين جاي؟ يلا، اذا العب hardcore، بس اضربك بال hardcore، شو تسوين بيا؟ تفليني هيك، تتفل عشاك شباب، تتفلي هيجي، يعني ما سكت سكت سكت. لا، بهذا السيف والله اما هو كان بي. طبعا شباب، هاي القناة، هذا الفيديو راح ينزل على قناتي الثانية، وهالمرة مو على قناتي الأولى، لأن ذاك اليوم كذبت عليكم، نزلتها على قناتي الأولى، فراح أنزلها على قناتي الثانية، وكذب مو على الأولى. تدللوا، لأني أنا ما أكذب عليكم. أنا بالغلط ذاك اليوم تاريخ 13/2 كذبت عليكم ونشرتها على قناتي الأولى، فاليوم على قناتي الثانية وتدللوا، والله ما أنشرها على الأولى. دي فور extra، بس أنشر يجيكم إشعار. سي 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 سي، أنا كم مرة قلت لك لا تحفر؟ كم مرة؟ ها؟ كم مرة قلت لك لا تحفر؟ يلا يلا امشي منا، يلا يلا يلا، لا تخليني اضربك بالسيف واقهر عليك. تعال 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 تعال، انت القفص، تعال تعال. ولا هذا ما ادري كم ضربة. شباب، عودوا بالفيديو حسبوا كم ضربة ضربته عليكم الله، واكتبوا لي بالتعليقات. ما اريد احلف. تعال افتح لك، تعال تعال. بسم الله، بعد الصوت هذا منين اجى؟ تعال تعال. يريد يحفر شباب مثل الخروف، عبالك هو خروف ويريد يحفر، قلده يا خايس. ويلي والله ما ادري شو اسوي هسه. وخر. ها هذاك سرير وهذا سرير. دسكت. لا هسه بالسيف والله. ترى ساعديكن والله ساعديكن. سوي بيك انفلونزا والله. قعدي اركضي شوية. قعدي اجيب لك كرسي شوية تقعدين. رجلين راحن. جيب لك كرسي بعد لو اضربك بهذا السيف والله. والله اضربك بهذا السيف. شو يلا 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 يلا. تعال وين رايحة يم هذا؟ ها؟ وين رايحة يم البلوكة؟ رجع جوا. شو شوف شباب، تدرون ليش هيك يسوون؟ تدرون؟ يريد ان القروي موتن عليه. وهذا القروي ايش حاله؟ القفاص. هلا بالحمار، هلا نبغى. هلا حمار شلونك؟ لك هلا ديفار شلونك؟ لك هلا عيني، هلا شو مختفي؟ يا معود هو انت المختفي، انا شو علي؟ شكو ماكو؟ الحمد لله. يمكن هذا عجبك؟ يخبط. بس اقول لك انت ليش لابسه الشتوي؟ لما تشوف الدنيا باردة بعده وين الصيف؟ اي والله صدق. بس انت ليش ما لابس ملابس؟ لابسك دروعة؟ عادي دروعة. شنو انا ابني بيوت؟ لا يا معود. شنو لا يا معود؟ لا يا معود، ليش لابسني دروعة؟ وانا دروعة ما اعرف البسك. هلا ابو كوكو، هلا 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 هلا. لك هلا ابو كوكو. هلا ابو كوكو صح؟ شلونك ابو كوكو؟ لك هلا ديفور شلونك؟ لك هلا عيني شلونك؟ شو مختفي؟ وانت المختفى انا شو علي؟ لك شو علي؟ ها؟ شو علي؟ ها؟ قلت لك شو علي؟ يعني شو علي يعني مختفي؟ انت المختفي. إيه عادي، حتى لو الانسان يختفي عادي يقول له ليش مختفي انت؟ شبيك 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 شبيك؟ ما بيها شي، يلا امشي ولي. علي من؟ عليك. اكلت لك بهذا السيف وتخليني انقهر عليك؟ يما يما يما. هذا قام يخاف. قلت له راح اضربك بالسيف. هلا الدجاجة، تعال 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 تعال، خليني اركب عليك شوية، تعال. خرب. شو تعال اركب عليك. شلون اركب؟ شو لازم لنا محاسبة؟ تعال تعال تعال. اوقف اوقف، ما اقدر اركب عليها الا على الحاسبة. انا ما عندي حاسبة، بس على المطار اقدر اركب، وعلى الحمار، على ذا اللامة. بس اركب شوي عليك، شبيك خايفة؟ كأني بس اجي يمك تشربين. هاي الارنب شباب، اذا اجيب بيضة ارنب ها اجي يمه روح يشرد، يعني عبالك انا راح اقتله. والله ما اقتلك. يلا روح روح يلا يلا يلا. ذاك اليوم ما نسيتك من كتلتك، وهذيك بنتك انا اعلمها. ليش ولي؟ شو اعلمها؟ لا تخليني هسه اضربك بالسيف واقهر عليك والله. ما تقهر علي، ايش علي يعني؟ مع خشمها اصفر. دي شو اللي؟ بروحي لزكتبية. طبعا يا شباب اذا عجبتكم هاي الحلقة دوخري. طبعا يا شباب اذا عجبتكم هاي الحلقة لا تنسون لايك والاشتراك وتفعيل الجرس، وانتظرونا قريبا بفيديو جديد. وباكر راح انزل فيديو على قناتي، يعني حفلة هيك مال 8 مشتركين، وان شاء الله الحفلة تكون حلوة، بس اريدكم تعلقولي بيها مو ما تعلقولي. تمام شباب؟ فبس اضغطوا like واشتراك وانتظرونا قريبا. bye bye. او يعني مو. الباكر الحفلة، على عقب باكر، اذا يعني باكر ما لحقت اسوي الحفلة، على عقب باكر. فبس اضغط like واشتراك و bye bye.